السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مجددا. اليوم في هذا الفيديو هذا غادي نديرو تتمة ديال الموديول ديال انتروديكسيون ا ليتود دو دروا، واللي ديجا هضرنا في لا فيديو اللي قبل على لانتروديكسيون جينيرال عفوا. درنا لا ديفينيسيون ديال دروا اوبجيكتيف لي غابور اونتر دروا اي مورال مع دروا سوبجيكتيف مع لي غابور اونتر دروا اي لو اي لا ريليجيون. دابا في هاد الشابتر هذا غادي نهضروا على دروا اوبجيكتيف. شكون هو دروا اوبجيكتيف ولي كاركتير ديال دروا اوبجيكتيف؟ اول حاجه غادي ندير واحد لا ديفينيسيون ديال دروا اوبجيكتيف. دروا اوبجيكتيف اللي هما القوانين constitue un ensemble des règles de conduite destinées à organiser la vie en société. اللي ديجا هضرنا في الدروا اوبجيكتيف اللي هما القوانين constitue un ensemble des règles، هما مجموعة من القوانين اللي كيخليو سيرورات اللي كينظموا لينا السيرورات ديال الحياة. هذا هو دروا اوبجيكتيف، هذا هو لا ديفينيسيون دو دروا اوبجيكتيف. دابا غادي ندوزو لي كاركتير دو دروا، لي كاركتير دو لا ريغل دو دروا. بالنسبة لي كاركتير دو لا ريغل دو دروا، اول كاركتير غادي نديرو لا ريغل. اول كاركتير هو لا ريغل دو دروا اي جينيرال. لا ريغل دو دروا اول وحده غادي نشوفوها هي جينيرال. جينيرال غادي نكتبو لا ريغل دو دروا اي général car il s'applique à nombre un nombre indéterminé de personnes sans laver nommément. دونك دابا كنشوفوا الصفات باش كيطبق هذا القانون. اول صفه هي لا جينيرال. دونك في هاد لا ريغل ولا في هاد لو كاركتير جينيرال اللي قلنا بان لا ريغل دو دروا اي جينيرال كار il s'applique. لا ريغل دو دروا اي جينيرال، راه لا ريغل دو دروا اي جينيرال علاش il s'applique à un nombre indéterminé. بحال قلتي كيطبق على جميع الافراد اللي كاينين في ديك لا سوسيتي ولا في داك المجتمع. ما يمكنش نميزو ما بين هذا خدام ولا هذا. هادشي في الدروا، اما لا رياليتي حاجه اخرى.
دابا غادي نمشيو لا ريغل الاخرى اللي هي لو كاركتير امبيرسونيل. لو كاركتير امبيرسونيل كيقول عاوتاني هاد لا ريغل دو droit et impersonnel car il s'applique sans distinction de personnes quiconque se trouve placé dans la même بالنسبه لهاد لو كاركتير امبيرسونيل اللي هي ضد ديال بيرسونيل، زعما باللي لو دروا ما كنديروش ليه لي سون ديستانكسيون اللي هما بدون تمييز، ما كنميزوش ما بين هذا بوليسي وهذا فقير ولا هذا غني. الدروا اي جينيرال اي امبيرسونيل، هادشي دابا كنقراوه في الدروا، اما لا رياليتي راه حاجه اخرى. غنديرو باغ اكزومبل في لو كاركتير امبيرسونيل، اكزومبل في هاد لو كاركتير هذا، اكزومبل لو بري de vente doit être déterminé. بالنسبه لو بري دو فونت دوا ايتر ديتيرميني، باغ اكزومبل ملي كتمشي لمرجان ولا اسيما ولا اسواق السلام ولا لي سوبر مارشي، ملي كتمشي لسوبر مارشي باغ اكزومبل كتلقى ستيلو فيه باغ اكزومبل لو بري ديالو 30 ريال. دونك هاد لو بري هذا ما يمكنش انك غادي تقول ليه لا نقص ليا ولا هذا صاحبو ينقص ليه، داك لو بري اي ديتيرميني دونك جينيرال. كنتمنى انكم تفهموا هاد لي كاركتير هادو. دابا غادي نمشيو لو كاركتير اخر اللي هو لو كاركتير بيرمانون. لو كاركتير بيرمانون كيقولنا باللي لا ريغل دو دروا est permanent car elle s'applique de manière continue tant qu'elle n'a pas été supprimée et remplacée par une autre règle de droit.
بالنسبة هاد لو كاركتير بيرمانون كيقولنا باللي أن الدروا كيكون دائم، ما يمكنش أننا غادي نخدموه بالنهار ونحبسوه بالليل، ولا نخدمو هاد الدروا هذا في هاد الشهر الآخر اللي بغا يدير شي حاجة يديرو. لا رègle دو droit est permanent car elle s'applique de manière continue دائم tant qu'elle n'a pas été supprimée. إلا ما درناش لداك القانون supprimer ولا remplacé par un autre règle de droit فإن داك القانون كيكون ديما continu. وكنتمنى انكم تفهموا هاد لي كاركتير هادو اللي درنا، اللي هي جينيرال. عندنا لو كاركتير جينيرال، عندنا لو كاركتير امبيرسونيل، ودرنا لو كاركتير بيرمانونت. دونك في هاد لا فيديو هذا غادي نحبسوه هنا، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لا رègle دو دروا اي اوبليغاتوار اي سانكسيوني. وكنتمنى انكم غادي تفهموا ان شاء الله.